داير تاج في الراس، نايكي في الكراع، ما فاضي الريد وسهر وغيره وجرجر وبتاع. مالك بقيتي جعجاع شابكاني الله يهديك يا بيبي، انا لو الله هداني حخليك. يا تعالي لين الاستوديو خلصنا ايرلي، حشاكلك الليلة عشان عاملة شعرك كيرلي. مش احسن نكون واضحين لو قررنا نواصل؟ لو حسيتي اني درعت اخليك عارفة اني قاصد. كده بنرجع بعدين لموضوع الكيرلي. مستمعوننا الافاضل انتم تسمعون الديربي. السين ده زي بيتنا خشينا فيه وتوشك، داير فيتشر قدام بس ورينا قروشك. يا غيبة ونميمة في حضورنا السكوت الزامي، اقطع لي نيمة سوقهم كلهم قدامي. السكرتيرة ادتهم ريجكت يا اخينا، يا شبيبة ماكسيمم ريسبكت. تلف في الكوب مروق يمكن المزاج يروق، 300 ملي مكروزة في العروق كيف بتعملوك؟ كلامنا قروش وده اللي بيحصل لما تبل السوق، واخوك ببل السوق انا واصحاب السوق. ابوه قال لي شغال شنو؟ قلت له سنجر. قال لي حتاكل شنو اللي قدام؟ قلت له زنجر.